اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل، جيتكم فيديو جديد من قناة وايس. بننصحك قبل ما تبدا الفيديو تمشي للانستغرام تاعي، تحط follow وتتفرج في les reels الكل، بالرسمي حاجة مزيانه. تنساش تفرحنا بجميع غادي بيكا ولا نطوش عليكم برشا. اليوم باش نحكيو على ماتش تونس وفرنسا اللي صاروا فيه برشا حاجات واللي طورنا فيه واللي كتبنا فيه التاريخ. فرنسا من 2014 ما خسرتش في المونديال جملة، وتجي تونس وتربحها في مونديال قطر 1-0. فرنسا عمرها لا خسرت ضد بلاد عربية. اي اي اي، تجي تونس تربح فرنسا، تربحها بالجرينتا وتعلمها الجرينتا وتعلمها القرحة. وكالفرحة ذيك متاع l'arbitre الرجعة للفار، فرحة خرافية بالرسمي. الفرحة ذيك اقوى من فرحة البونتو والله. اما لا غالب، تونس ما عندهاش زهر كيف يقولوها. استراليا جات من تالي وترشحت. استراليا راهم منتخب ضعيف، ترتيبه في الخمسينات في بالي، معناها منتخب ضعيف مش تاع مرتبة ثانية. هي ذيك هي الكورة اللي ضيع يقبل. ضيعنا contre الدنمارك وضيعنا contre استراليا برشا فرص. contre الدنمارك كنا نجمو نربحو، contre استراليا زادا كنا نجمو نربحو. ديشون مدرب فرنسا، بالنسبة لي أنا التشكيلة اللي هبطها تسمى من ال deuxième équipe، مش الكلها deuxième équipe، أما راهو رتح برشا جوارات. نحكيو على غريزمان، نحكيو على كيليان مبابي، نحكيو على جيرو، نحكيو على جوارات قوية اعتمد عليهم في الدقائق الأخرى هبطهم. خايف من الإصابات خاطر يعرف تونس عندها العيدوني، ينجم يحش لك ثلاثة جوارات normal عنده. هيكم الولاد كاو، هذيك هي الكورة صاحبي، اللي يغلط يخلص. ديشون استسهل تونس وهوكا خسر سمعته. من 2014 فرنسا ما تخسرش، تجي اليوم contre تونس وتخسر. احكي لك في المونديال ما خسرتش، برا المونديال خسرت 3-1 من عند الدنمارك، كليت كليت يعني خسرت فرنسا. جلال القادري بدل التشكيلة جملة. كنت أتذكره في فيديو متاع تونس ضد استراليا حكيت عليه، كنت أتذكر وقلت لكم راهو جلال القادري ماهوش باش يلعب دراجر وهاكم شفتوا، وماهوش باش يلعب ساسي وهاكم شفتوا. عليه مش من الأول، عليه مش من الأول، عليه مش من الأول. مظلوم كشريدة برشا مع تونس، لا في ال Coupe d'Afrique ما عيطلوش، لا في ال Coupe d'Arabe ما عيطلوش. مظلوم مظلوم في ال Coupe d'Arabe بعد مش جلال القادري منذر الكبير في ال Coupe d'Arabe، اما وجدي كشريدة مظلوم برشا. جلال القادري ذكى وتخوبث عليهم، هبط لهم الغندري خاطر يعرف فرنسا قوية في الراس. هبط لهم الغندري باش يعتمد على العرضيات، اعتمد على وهبي الخزري وبن سليمان كرأس حربة، معناها يلعب بزوز ريوس حربة، وهبي الخزري وبن سليمان. وبن سليمان ما لعبش في ال poste هذيك، اي لعبوا في ال poste هذيك وتبارك الله عليه نجح فيها. فرنسا حاولت باش تسجل بعد دخول كيليان مبابي وغريزمان، سجلت بونتو ومن بعد في الماتش بالتعادل، ومن بعد لا يكلموا الفار القطري، يكلموا يرجع للفار ويلغى الهدف، وفرحة ما تتوصفش. وخلينا نرجع لوجدي كشريد اللي عمل ماتش خرافي، بركل عليه arrière droit، معناها arrière droit نجح بالكدا. شفتوا جورية فرنسا، شفتوا جورية فرنسا، شفتوا فما فرق كبير ما بين التونس وفرنسا. فرنسا عادي كيليان مبابي يلعب لك زوز ماتشوات ولا أكثر وما يتعبش، في محمد دراجر ولا فرجاني سيسي زوز ماتشوات تو سينو يطلع. معناها جورية ترينا deux séances في النهار، مش كيف تونس ترينا 3 مرات في الجمعة. كنت طارت مرتين يقول لك الله غالب عندي cheville محيرتني. كاو هذيك هي تونس. اما نحنا صعبين وسور قرطاج بقلوبنا رجال. عنا عيسى العيدوني، عنا السخيري اللي عمل ماتش خرافي هرب جوارة فرنسا، وكل عيدوني اللي عظم كامافينكا وتعدى في الطويل. برسمي قهرة كبيرة اللي تونس تخرج بالطريقة ذيك بعد المونديال الخرافي اللي عملته. الغالب هذيك الكورة اللي ضيع يقبلوكها. بي arrière gauche نحكيو على علي معلول. علي معلول من ماتش بنما، من ماتش بنما ما لعبش في المونديال في روسيا 2018، يظل من ماتش بلجيكا مش بنما، مانيش متاكد. علي معلول عنده برشا على ال Coupe du monde وعمل ماتش محترم، ما عمل ماتش باهي، يوزع في سونتراجات باهيين، défense واقف مليح، تبارك الله عليه. علي معلول رجع في فورمه ولا يقدم الاضافة اكثر من علي العابدي، تبارك الله عليه رغم اللي هو كبير. يوسف المساكني كهو هذيك هي، لازمك ترتاح، لازمك ترتاح شوية، يزيك ما لعبت، اعطي الفرصة للجوارات الاخرين، اعطي الفرصة لوهبي الخزري يقدم الاضافة اكثر منك. يوسف المساكني، يوسف المساكني لعب زوز ماتشوات اساسي، وهبي الخزري لعب ماتش برك اللي هو contre فرنسا، contre معناها جوارات يعرفهم مستانس بيهم، لعب كونترهم برشا مرات. نحكيو لعب كيليان مبابي لعب كونترو برشا مرات، سانت اتيان و PSG. يستحق هذيك هي وهبي الخزري، معناها يستحق باش يهبط contre فرنسا، خاطر وهبي الخزري مستانس بالدوري الفرنسي ومستانس بجوارات فرنسا. بير ما نطولش عليكم برشا، ما نحبش نتعمق في التفاصيل معناها الكاملة، ما نحبش نحكي على التشكيلات ونحكي على الحاجات الزايدة معناها باش يطولوا الفيديو. ما تنساش باش تدعمونا بك ال like و subscribe. خلينا نوصلوا على قريب ال 500 abonnés ان شاء الله. Bye.